صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله الليلة عشينا كما قلت لكم اخواتي كريب تونسية viennoise بنينه وحلوه ومزيانه برشا وطيب النكهة نتاعها المزيانه. نبداو على بركة الله بشوية بشويه، بمقادير ظاهرين قدامنا. زبدة بالطبيعة باش ندهنوا بها ال plan spécial نتاعها هذه تاع الكريب، ومعانا كعبه عظم، تستحق كعبه عظم لل préparation تاع viennoise crêpe، وتستحق معانا الحليبه باش نجيبو توا من الفريجيدير، لازم يقعد فريجيدير، احنا الدنيا سخونة شويه. وهذوما باش نعملوا الحشو نتاعها: شوية جبن موتزاريلا وطن تونسي وهريسه تونسيه. ونمشيو معاكم بالخطوات بقدره الاله بشوية بشويه، تابعوني. نبداو نسميو على بسم الله ونبداو على بركة ربي. بسم الله، نبداو نمدو الحليب ان شاء الله باذن الله من فريجيديرنا. الحليب خواتي عندكم 500 مليلتر الحليب هكا يكون معناتها بالميزان هذايا نقيسوه ويجي قد قد معاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونحطو معاه الفانواز نتاعنا هذايا. الكريب تنجمو تعملوها مالحة، تنجمو تعملوها حلوه، ما فماش قلق وما تقلقش، وتجيكم بالعكس كان حلوة تجيكم بنينه، وكان مالحة بتجيكم ابن على ابن كيما هكا. خواتي نوري فيكم باذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نحركوها هكا، بسم الله بسم الله بسم الله. حطوه الكل الباكو الكل يفرغ مع الحليب كيما هكا. نخلطوها بال fouet، كان عندكم ركاضه ما تسحقش يا ركاضه، fouet كيما اللي في يدي هذه باهيه تزي. وكعيبه العظم ما ننساوهاش بقدره ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. كيما هكا نركضوها مليح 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 بال fouet كيما وريتكم. كيما هكا خواتي تركضها مليح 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 في ال fouet نتاعها، وبقدرة ربي تجيكم بنينة بنينة ومزيانة وتجيكم حلوة برشا كيما نتوما تجيكم حلوة، وبقدرة الإله بإذن الله. معناتها عشاء بنين وخفيف. قلنا نبدلوا شوية، صغار ما تعرفوا يحبوهم الحكايات هذوما، يحبوا الكريب، يحبوا البيتزا، يحبوا الحاجات ال salées، يحبوهم برشا. كيما حاجة حلوة زاد يحبوها. انا نعملها مرة مالحة مرة حلوة، وتجي بنة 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 ما شاء الله تجي. وبقدرة ربي معناتها نحضروها، نخليها توكا تو كيما هكا. ركضتها بال fouet كيما هكا، القوام تاعها هاكم ريتوه كيفاه القوام. نخليو العظمة تتحل بالكدا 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 في وسط الخليط هذايا مع الحليب ومع البودغ نتاع الكريب، تتحل بالكدا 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 مع الكعيبه العظم ما شاء الله تبارك الرحمن. كيما هكا خلطناها بالكدا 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 بال fouet تويكا باش نسكروها بال papier aluminium. ديما علاش نحطوها في papier؟ نحطوها على الاقل ربع ساعة، 4 دراج، نص ساعة اللي تقدر انت وحسب الوقت اللي عندك. تحطها في الفريجيدير ترتاح شوية. علاش ترتاح شوية؟ باش تعطيك النكهة المزيانه والنكهه الحلوة والنكهه الباهيه. معناتها ما شاء الله ما تجيكم حاجة حلوة برشا بقدره السميع العليم. سواء معناتها تو باش نحطوها في الفريجيدير ترتاح، ونكملوا مع بعضكم خطوات الكل بشوية بشوية، ونوريكم كل مرة نوريكم معناتها وين وصلت معاها، وتكمل معاكم باذن الله بقدره السميع العليم. وما تنساوش كالعادة اخواتي الاشتراك، ونحبكم برشا، وان شاء الله ليلتكم زينة، ونحبكم برشا. ما تنساوش ادعموني ادعموني. توا خلات الحمد لله يا ربي 91 خو واخت معايا بالاشتراك subscribe. ان شاء الله يكثر عندنا subscribe، وان شاء الله نولي قناتنا ما شاء الله تتشهر اكثر وتتعرف اكثر عند خواتنا وحبابنا والناس اللي نعرفوها الكل، حتى الناس اللي ما نعرفوهاش مرحبا بالناس الكل. وبالعكس كلكم فوق راسي ونحطكم فوق راسي، ومرحبا بالناس الكل. وما تنساوش اخواتي ادعموني بال like اللي هو ال j'aime والاشتراك. الاشتراك هو الاهم حاجة في القناة يعيشكم قدره ربي. كل ما نزيد خطوة نعاود نحل ونوريه لكم كيفاش شنو عملت ال palier بعدها بقدره الاله. هاي بسلامه يا بنات. كيما توا ال plan de travail معناتها تهنيه بالزبده القليه spéciale، قريته spéciale crêpe باش تجيك الكعبة مزيانه وحلوه وما تلصقش. كيما هكا دهنيها كلها زبدة. بسم الله. توا باش نحطو الكريب معناتها باش تطيب كيما هكا. بسم الله. نقربو هكايا هكا، هي ال pâte هكا حاضرة ما شاء الله تهبل. سمي بسم الله، بسم الله، بسم الله. هي بطبيعتها باش تتحل وحدها في القلاية نتاعها، كيما هكا نعملها. نجم نزيدوها هكا من هنا، هكا نزيدوها باش تجي بنينة وما تجيش مرخية وتجي حاجة حلوة كيما هكا. خليوها هكا من الأطراف الكل لازم تجيب كيما هكا. ما شاء الله ريحة تهبل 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 تاع الكريب ما شاء الله. كيما هكا وريتكم، ريتوها كي تعمل هكا معناتها القبة هذوما الفقاعات هذوما معناتها هذيك ال pâte ناجحة ما شاء الله. ال pâte بتاعك ما شاء الله ناجحة. سامحوني، اعطيني ال charge ماما، ال charge ما فقتش بيه معناتها قريب باش يقص، سامحوني. توا حبيت نوريكم الكعبة كيفاش، ومن بعد كي تحضر نزيد نعاود نوريلكم. سلامة، ما تنسوش الاشتراك خواتي. كيما هكا خواتي توا طيبتها حضرتها. هذه الورقة الأولى اللي عملتها تاع الكريب، طيبة من هنا مزيانة، ريحة ما شاء الله يعني بنيت ما نحكي لكمش. ربي يبارك ويزيد على نعمة ربي ما شاء الله، ريحة وفيحة ما شاء الله، ربي يبارك لنا في خير من عند ربي. توا خواتي نكمل نطيب الاخرين، خواتها الاخرين نكمل نطيبهم نفس المرحلة كيف كيف.